السلام عليكم، عوده ميمونة ان شاء الله، وان شاء الله عوده ماشي بقوة ولكن عوده مقبولة par rapport الوضع تاع ال marché حاليا والوضع تاع l'importation الى غير ذلك. السلام عليكم خوتي، bien sûr انا رجعنا لكم مع le grand demi moteur. اليوم نفهموكم هذا ثاني او nouveau produit، وشي هو le demi وشي هو le grand demi. Très bien، demi moteur خوتي خدمناه في ال H 100، خدمناه في ال H 1، خدمناه في الماستر مونغول 25 dCi، خدمناه في الماستر 3، خدمناه plusieurs fois في plusieurs références. الحمد لله اللي قدرنا ربي وريبنا اسعارهم والحمد لله استفادوا الناس. Bien sûr، demi moteur généralement خاوتي هذا هو، par exemple هذا تاع 2 litres essence تاع l'Expert 3 وال 407 la 2 litres essence الى غير ذلك، وال C7 وال C8 وال 406 essence الى غير ذلك، اللي راح يدير ضجه كبيرة ان شاء الله بعد ما نطلقوه، لانه ال bloc تاع 206 حاشاكم 1.1 في l'essence دوكا 11 مليون. هذا راهو demi moteur بالسومه اللي ما تامنش راسك في 2 litres essence، حاجة très rare، prix اللي راح يبريزيكم. Demi moteur généralement خاوتي هو هذا le bloc moteur وال vilebrequin و les bielles و les pistons، les segments، les graisseurs، les épaisseurs. السلام عليكم، هذا هو ال demi moteur. بصح كي تجي تصيب هكذايا، تصيب le carter اللي فيه الداخل la crépine، فيه la pompe à l'huile و la chaîne distribution تاع la pompe à l'huile و la pompe à eau وال flexible تاع ال retour وال joint de culasse وال suppresseur EGR. هذا le produit خاوتي نعيطوا له le grand demi moteur. Très bien، هذا خاوتي bien sûr profitez l'occasion نصور لكم les griffes هكذا رونو كالافكا، يعني ها هي. Très bien، وين تروح تلقى رونو par exemple هاي حتى par exemple. Très bien، très bien، bien sûr. معليش نقصوا المستوى parce que كاين شي ناس يحبوا يغلطوا ناس اخرين، يقول لك ماهوش produit original الى غير ذلك. المهم هذا produit original 100%، cartonné، jamais utilisé، zéro compteur. Très bien، هذا خوتي في ال 5 dCi. واش معناها ال 5 dCi؟ معناها خوتي هذا نصف القطر هذا في 3.14 في ال nombre تاع les pistons fois la course. La course كي ندورو هذه تعرف la course، la course يعني من ال PMD لل PMH، من la borne supérieure حتى la borne inférieure. كي تحسبوها بالسنتيمتر تلقاو 1500 سنتيمتر مكعب، كي تحسبوها بالمليمتر تلقاوها 1,500,000 مليمتر مكعب، اللي هي اللي تساوي 1.5 ديسيمتر مكعب، اللي هي 1.5 لتر. من جات 1.5 لتر dCi direct injection common rail الى غير ذلك. هذا وش هو le plus important، c'est que parce que يجي complet هو ب la pompe à eau تاعو، بال suppresseur EGR تاعو، بال flexible تاع ال retour تاع التوربو تاعو، automatiquement راهو يركب في 5 dCi كامل، في le 80، في 85، في 100، في 105، في 110، في 115 الى غير ذلك. اما كاينه condition، شوفوا هنا l'angle خاوتي بزاف اللي فاهمون، هاي l'angle هذه جهة l'avant محلولة و l'angle هذه جهة l'arrière مسكره، معناها هذا راهو démarreur avant 5 dCi، démarreur avant كامل راهو يجي كونغو 3، كليو 3، كليو 4 الى غير ذلك من السيارات. السعر تاعو 18 مليون و500. شكرا.